السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. تحية للمتتبعين ديالي كاملين، تحية لخوتنا المغاربة كاملين اللي كاينين داخل وخارج الوطن. شكرا على التعاليق ديالكم البسيطة، غير قلال ولكن كنفرح بهم كما كانوا. وشكرا للناس اللي كانوا كيدعموني، اللي كيحطوني في القنوات ديالهم. شكرا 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 جزيل الشكر. جيت نهضر اليوم على واحد الموضوع اللي داير ضجه في اليوتيوب في هاد الايامات، وانا كان ما بغيتش نهضر فيه الصراحة، حتى شفت كل واحد كيلغي بلغاه، كل واحد بغاو يطلعوا على ال buzz، واحد بغى يطلع على الموجه، واحد كما قال كتار صحاب اليوتيوب، ماشي غير واحد ماشي جوج. انا المهم ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع. شوفوا من شحال راه الناس استغلوا الفرصة، كيرميو جوج ثلاثة د الفيديوهات في النهار. انا يلاه اليوم جيت ندير واحد. جيت نقول الحقيقة في سداري بوكريشه، جيت نقول الحقيقة في العائلة ديالو ملي مشيت عندهم، وجيت نقول الحقيقة في الام ديال بناتو. بقاو معايا ما تمشيو فين، غنقول لكم الحقيقة. المهم غادي نبدا لكم الفيديو اخوتي العزاز. كنشوف ديك المراة الام ديال بنات سداري بوكريشه، السي محمد الملقب سداري بوكريشه، الام ديال بناتو طايحة شدها انهيار عصبي، كيجريو بها السبيطارات وكيقولوا لها الناس لبنتها الكبيرة العقه، كيقولوا فاطمة الزهراء امسخوت الوالدين. ولكن حطيت راسي في بلاصتهم، امهم حقا الام ديالهم كتبقى الام ديالهم واخا ما عطاش يكون، ولكن انا راه فهمتهم، ماشي كندافع عليهم، ما ندافع على حتى شي واحد. هاد الام ما درت فيها ما يصلح، هاد الام ما درت فيها ما يعجب، خسرات الدواسه، حتى هي دارت غلط كبير. هاد الام كي داير هاد الام اللي كتحارب مع ضرتها وتنتقم من ضرتها من جهة بنتها، اللي تادي بنتها تقول في مواصل الاجتماعي كامل في اليوتيوب باللي راه بنتي راه مغتصبه، بنتي راه اغتصبها باها. كي داير لهاد البنت اللي غتبغيك، وهاد المراة وهاد الناس وصحاب اليوتيوب وال youtubers، وفهموا شوية، فكروا كي داير هاد البنت اللي غتبغي امها اللي شوهاتها. واش كاينه شي ام اللي غادي تشوه بنتها؟ والام كتستر بنتها كيما بغا يكون الحال. انا كون امي وقع لي هاد المشكل، امي شوهتني، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله ندوز من الزنقة نلقاها ندفل عليها ندير لها بو، اقسم بالله. قولوا لي مسخوط الوالدين، قولوا لي العقه، قولوا لي اللي بغيتو، ولكن كنشوف هاد الام ما درت فيها ما يصلح، هاد الام ما درت فيها ما يعجب، هاد الام ما درت فيها ما يتصلح. واخا هكاك كيما بغا يكون كتبقى الام. انا اللي كنهضر معاكم، الام ديالي درت معايا الاغلاط، الام ديالي اللي ولدتني، والده مع با الله يرحمه راجلها الاولاني، انا وخويا جوج، وخويا تبارك الله راجل وانا، ولكن حنا درنا الاغلاط، حتى هي دارت الاغلاط، وكنفكر في الاغلاط اليوم هذا عامين الوالدة ديالي ما شفتهاش، وكنفيق بالليل ولا ناعسه ولا فايقه كطيح لي في بالي علاش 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 علاش. مهم راسي مبلوكي ما لقيت ما نقول، اقسم بالله الا كنقول واخا هكاك علاش ما تصالحت معاها، ما حسبليش مرا قد هاك تبارك الله قد السبع غتموت، سببها غير التهريسه ديال الرجل 10 ايام الله يرحمها، الدم ولا مانا امانته. ودابا بحال دابا بنات سعاد، دابا لو وقعت شي حاجة للوالده ديالهم حسابكم ما يندموش، راه يشدهم الندم الحياة ديالهم كاملة. ولكن راه هاد المراة ما دارت. المشاهدين واليوتيوبرز والناس ديال اليوتيوب، وغير فهموا دوك البنات. واش تنوض امك تشوهك كاع قدام الناس باقي تحملها؟ تنوض الام، كاينه شي ام كتفضح بنتها؟ راه واخا يكون اللي يكون. انا دوك البنات انا فاهماهم، تا واحد ما غادي يفهمهم بغيري، تا واحد ما غادي يفهمهم بغيري انا. لا كانت امي شوهتني في شي حاجة، عندي سر ديالي، شوهتني كيما شوهت بهم امهم، اقسم لك يمينا ما تشوف السماحة ديالي لا الدنيا لا اخيرة. واش نسمع امي كتقول العالم على بنتها اغتصبها باها وهادشي ما كاينش؟ واش هاد الام غتسمح ليا؟ كي غدير دابا؟ دارت هادشي مع بناتها، ربي كيعطيها ليها حتى هي. ما نهضرش فيها حاجة، ما نقولش فيها شي حاجة ولا نعايرها ولا لا، انا غير جيت نوضح لكم علاش ما فكرتوش في ديك البنات. ها العاقه العاقه، وفكروا امهم اش دارت فيهم. واش كاين شي واحد اللي كرا الام؟ انا امي، انا عاودت لكم عطاتني عندي يومين في عمري، ولكن امي بنت العائلة، با ولد العائلة، كانوا مزوجين زواج الفاتحة، كارين، با خدام عليها وكاري ليها وساكنين وكتولد ليه ولادو، فهمتوني؟ ولكن ملي رماتني بقات فيا هنا طول حياتي حتى نتدفن، وغتبقى لي هنا متراسيه، يحطوني في القبر وغتبقى لي متراسيه هنا. وملي مات عامين ما شتهاش، ما تسامحتش معاها، غادي تبقى لي في قلبي عمرو ما غتبرع. انا نقولها لكم نيشان، علاش كتبقى ام؟ كان راجلي ديما تيقول لها ودي على الشيطان، راه امك كيما بغات تكون، واخا تكون حاشاكم كلبه، واخا تكون كلبه راه تبقى الام. ولكن تا ديك الام راه كدير الاغلاط اللي ما تقدريش تسمحي ليها، راه كدير شي اغلاط ما تقدريش تسمحي ليها. تبغي تمشي هكا تدقي بابها، كينزل الله بزوط الرحمة من جهتها. كتبغي تمشي تسامحي لها وكتفكري في داك الشيء اللي دارت لك، ما غاديش تقدري. والمشاهدين واليوتيوبرز وفهموا شوية. وانا ما همني سداري بوكريشه، ما همتني يسرى، ما همتني فاطمة الزهراء، انا كنهضر الحق. كلهم ما يجوش مع هاد البنات يفكروا شنو في قلبهم. الام بغات تصيفط الصغيرة 14 عام صيفطها للمحكمة، حشومه على من؟ عيب. والام اللي تشوه بنتها راه ماشي ام، الام اللي ما تسترش بنتها راه ماشي ام. يا كان علاش معاديه مع امي عامين ما شتهاش، وكان جات واحد النهار باش نتصالح معاها انا ما كنتش، وكنقول واخا كنت نشوفها من الشرجم كدق ما نحليهاش. علاش؟ حيت كدير شي لقطات وشي تصرفات تيجرحوني في قلبي، ماشي شوهتني ولا كيما قال مزوجه بالشرف ديالي، ارماتني بالشرف ديالي، عطاتني لهاد الناس رباوني بالشرف ديالي وتزوجت بشرفي. دابا انا ما قاست اختكم زينة، ولكن دارت شي حوايج اللي بقاوني في قلبي، قصحوني بزاف. وعس الله عاد شوهني بشي حوايج بحال اللي شوهات الام ديال هاد البنات. انا فهمتهم لهاد البنات وفهموهم، واليوتيوبرز وفهموا لهاد البنات واليوتيوبرز، وخصكم تفهموا شوية. ماشي لقيتوا الموجه على متركبوا في البحر قطعوا البحر وعجبكم الحال. فكروا خليو عقلكم وقلبكم يهضروا، ماشي بانوا لكم غير الارباح ديال اليوتيوب. الله ينعل هاد الارباح. وفكروا شوية من هاد البنات، فكروا من حال هاد البنات. باهم يغتصبهم راه هادي ما كايناش، وشوهات بنتها طر في العالم، وبغيتي بنتك تبغيك تتعادي مع ضرتك وكتنتقمي من بنتك في نفس الشكل في نفس الشيء. بنتك اش من ذنب عندها؟ بنت كاش من ذنب عندها؟ وراه ما كايناش شي بنت اللي قيسها باها وما تمشيش تهضر عند البوليس. مني وجبد ما يمكنش، هذه ما كايناش. وحياتك كاملة يا هاد الام ما هضرتيش حتى درتي جات عندك الضره عاد فضحتي بنتك وبغيتي بنتك تجي تسامحك. ما يمكنش. لا راه فقسوها بناتها، راه غادية للسبيطار، هي اللي دارتها لراسها ما داروها ليهاش بناتها. كنطلبوا الله يشافيك، كنطلبوا الله ديري عقلك يا هاد المراة وتقلبي على بناتك، تسامحي معاهم. انت اللي تقلبي على بناتك ماشي هما. ما تلوموش غير البنات البنات البنات، نتوما اللي خصكم تقلبوا، نتوما اللي خصكم. وشوفوا هي لا شنو دارت الاول، وراه فضحات بناتها في العالم. واي ال youtubers فهموا شوية، وراه هي اللي خص تمشي تقلب على بناتها تقول لهم بناتي سمحوا لي. راه تا الوالدين تيديروا الاغلاط ماشي غير حنا. خصكم تكونوا تفهموا شوية عباد الله يا هاد الناس. ما تشوفوش غير الفلوس، ما تشوفوش غير ادسنس. خدموا ضميركم شوية من جهة هاد البنات، ما تخليوش الفلوس يعميوكم، فلوس الادسنس. وكنقول رسالة لهاد الام، راه هاد المرض اللي مرضتي راه فقسه ديال بناتك اللي حارقاك، راكي ندمانه على هاد الشيء اللي درتي لبناتك، راكي ندمانه. خسرتي بناتك وخسرتي راجلك، خسرتي كل شيء، لقيتي راكي بوحدك ما عندك والو. وهذيك هي الفقصه اللي غتبقى تحفر فيك طول حياتك. انا كنعطيك نصيحة، سيري تصالحي مع بناتك. و bye bye عليكم، ما بقى ما يتقال دابا في هذا الموضوع.